برج الثور. برج الثور لما بقول اسمك كده بحس ان انا انشرح قلبي، بحس ان انا اتبسطت. بس الشهر ده يمكن هتبسط شويه وهنتعاطف معاك شويه. بص بقى، اول 11 يوم من الشهر ده هتكون ايام كويسه جدا. الشمس اولا بتلعب في حتتين من عندك، اما في بيتك ال11 او بيتك ال12. لو هي موجوده في بيتك ال11 فهو بيت الشراكات، لو بيتك ال12 فده معناه ان هو بيبقى بيت الصحه، بيت ممكن يكون فيه شويه تعب، ممكن يكون فيه شويه مستجدات صعبه تحصل معاك. لكن خلينا الاول نبتدي بالحاجات الحلوه اللي احنا دايما بنحب نبتديها مع بعض. برج الثور، انت الشهر ده الشمس موجوده في برج الحوت بتاريخ 21 فبراير، موجوده لغايه 21 مارس ان شاء الله. ده معناه ان هي في بيتك ال11. بيتك ال11 اللي هو بيت الشراكات، يعني انت هيكون عندك يمكن بعض الامور مع بعض الشركاء بتوعك، سواء الشركاء الماديين او العمليين او العاطفيين. هيكون في امور جديده بتحصل معاك، امورك العمليه هي في اوجها، يعني في احسن توقيتات للعمل. بالنسبه لك يا برج الثور، انا عن نفسي بنصحك ان انت تتوكل على الله وتعمل اي حاجه انت عايزها، لو بدايه مشروع جديد، لو توقيع عقود جديده، لو بتقدم في شركه جديده، لو بتقدم في مؤسسه، لو بتقدم في اي حاجه، او مستني مثلا ان انت تخلص ورقك في اي جهه حكوميه او في اي جهه ما. توكل على الله واعمل ده على طول لغايه يوم 11 مارس. من يوم 11 مارس الزهره هتخرج من برج الدلو اللي هو بيتك العاشر، وهتروح على برج الحوت، وهنا هتروح على بيتك ال11. هتدي لك دعم. الزهره في العموم بتدي دعم لاي برج هي موجوده فيه، او بتدي دعم لاي مكان هي موجوده فيه. طبعا برضو معانا عطارد اللي هيتنقل من برج الحوت وهيروح على برج الحمل اللي هو بيتك ال12. بس انا عطارد ما بيقلقنيش لانه برج من الابراج الطيبه، احنا بنقول عليه ان هو من الابراج الطيبه، يعني من الابراج اللي هي انا من الجن الطيب، عارف لما حد يقول لك الكلمه دي. فعطارد بالنسبه لنا مش بيمثل اي ارق، بالعكس ده من الابراج الداعمه جدا جدا، او من الكواكب الداعمه جدا لكل الابراج. بتاريخ 11 مارس لغايه 21 مارس انت عندك هنا حاجه كده زي ما بنقول عليها كده عنق زجاجه. يعني ايه عنق الزجاجه؟ يعني حته فتره ضيقه، فتره فيها تقل، فتره فيها حتى تقل روحاني عليك، فيها تقل نفسي، فيها تقل بكل الاسامي، بكل المسميات اللي ممكن نقولها. ممكن شويه يا برج الثور تبقى حاسس ان الدنيا بتتمشى معاك بالبطيء، ممكن اقول لك ان الدنيا ابتدت تبطأ، فيها سلو موشن شويه معاك، بعد ما كانت الدنيا ماشيه كويس وماشيه سريع ابتدت تبطأ معاك حبتين، لان انت هنا خلاص بقت في توليفه من الابراج، اما في بيتك ال11 او في بيتك ال12. بيتك ال12 ده يعني ثقل، يعني مفيش حاجه سهله، مفيش حاجه هتعدي بسهوله، مفيش حاجه هتجيلك بيسر، كل حاجه هتبقى جايه هيبقى فيها شويه ملاحقات، هتبقى تحت المجهر زي ما بنقول عليها كده، تحت الميكروسكوب، كل العيون مسلطه عليك، كل اللي ليه حقوق عندك يا برج الثور هيجي يطلبها منك في الفترة دي. فترة فيها شوية صعوبة، في شوية مشاكل ممكن تحصل، ممكن كمان يكون في تفاقم لبعض المشاكل، وممكن كمان يكون في تفاقم لبعض الحاجات اللي كانت اوريدي موجودة وانت فاكر انها انتهت. في مشاكل هتبتدي تطلع تاني للسطح، بعض الامور اللي انت كنت فاكر انها خلصت وانتهت واتدفنت هتلاقيها بترجع تاني تحصل تاني قدامك، وحاجات بتبتدي تحصل تاني تتعاد من غير ما تكون عارف حتى هي اتفتحت دلوقتي ليه او بتحصل دلوقتي ليه. ممكن يبقى فيه كمان اقول لك بتاريخ 21 مارس الشمس هتبتدي تتنقل من برج الحوت، هتروح على برج الحمل اللي هو بيتك ال12 بقى. فهنا هتبقى الحمل موجود فيه عطارد وموجود فيه الشمس، وفي نفس الوقت هيبقى فيه حاجات تانية موجودة في بيتك ال11 اللي هي الزهرة والمريخ. هنا بيعملوا زي كده يعني توازن. بس خلي بالك ان انت كوكب المشتري عموما مديلك دعم، كوكب المشتري اللي هو احنا بنقول عليه كوكب السعد الاكبر او اكبر كوكب بيدي دعم، لانه كمان في التقدم، فما عنديش اي مشكله معاه. فبرج الثور الدنيا معاك الحمد لله. انا بقول لك ان فيها شويه بطء، بس ما فيهاش ركود، فيها شويه الحاجه اللي ممكن تنجزها في يومين هتنجزها في 10، بس مش هتنجز خالص، لا هتنجز بس هتاخد وقتها. طبعا انا هنا بتكلم على انتقالات للكواكب الكبيره، وبتكلم على انتقالات الشمس. مش معنى كده ان انت القمر ما بيديلكش دعم في بعض الايام. تخلي بالك ان دوره القمر بتبقى عندنا 28 يوم، القمر بيتنقل لكل برج بيقعد فيه تقريبا يومين او 3 ايام على حسب البرج هو قاعد فيه قد ايه ودورته قد ايه، او انتقاله من برج لبرج بيعمل ايه. فانت في ايام هيبقى عندك فيها ايام خفيفه سهله نفسيا عليك، وايام تانية ممكن تبقى حاسس شويه ان الدنيا تقيله او الدنيا صعبه عليك شويه، بس الدنيا هتبقى كويسه معاك في العموم، ما تقلقش خالص. عايز اقول لك انه ممكن المريخ كمان لما هيدخل لبيتك ال11 اللي هو بيت العلاقات بتاعتك يا برج الثور ممكن يحصل شويه مشاكل. ممكن يبقى عندك
علاقات تبوظ مع ناس معينه، انكشاف لبعض الاسرار اللي انت كنت مخبيها وما كنتش عايز حد يعرفها. ده طبعا بتاريخ 23 مارس. المريخ هيتنقل من برج الدلو اللي هو بيتك العاشر، هيروح على بيتك ال11 اللي احنا قلنا عليه ان هو بيت العلاقات او بيت الشراكات. فهنا بقول لك ممكن يكون في شويه مع انتقال المريخ، ممكن يبقى في شويه مشاكل مع الشريك بتاعك، سواء الشريك العاطفي او لو عندك شركاء في العمل او عندك شركاء في الماده. احلى حاجه الشهر ده عندك انت يا برج الثور ان انت الحمد لله ما عندكش خسائر ماديه، بس ممكن يبقى عندك خسائر في الاشخاص، ممكن يبقى عندك خسائر في الناس اللي حواليك. حاول ان انت ما تخليش حد يدخلك في قصص انت مش عايز تدخل فيها او يدخلك في مشاكل انت مش عايز تدخل فيها او تروحها، لان المشاكل دي هيسفر عنها تعب شديد جدا مش هتعرف تطلع منه بسهوله بعد كده، لان هتبقى الدنيا صعبه عليك شويه كتير. هتضطر ان انت تصبر كمان شهر ابريل كله لغايه ما تقدر تطلع منها في شهر 5، واحنا مش عايزين ده يحصل. احنا في كل الاحوال عايزينك ان انت تكون بتتنفس كويس، عايش كويس، ودنيتك ماشيه كويس. ممكن يبقى عندك شويه لخبطه بتاريخ 23 مارس. حاول ان انت ما تاخدش الامور على اعصابك، حاول ان انت تكون اهدى شويه بتاريخ 23 مارس. لكن انا بالنسبه لي طالما الامور الماديه والامور العمليه ماشيه كويس، يبقى انا ممكن اقدر ان انا احافظ على الامور العاطفيه او الامور الرومانسيه. الناس اللي انت هتبتدي تتعرف عليهم في الفتره اللي هي هتكون من اول 10 مارس لتاريخ 21 مارس او لغايه تاريخ 21 مارس، هتكون ناس انت هتبقى ناس فارقه جدا في حياتك بعد كده، وممكن كمان يقام معاهم بعض المشروعات او بعض الحاجات اللي انت تبقى عايز تكمل فيها، وهتبقى ناس فارقه جدا معاك. اتمنى لك يا برج الثور شهر سعيد، دنيا سعيده، وتكون فيها بركه، وتكون فيها رزق، وتكون فيها خير. اشكركم يا اصحاب برج الثور.